جايب لك النهارده تليفون رهيب. التليفون ده جاي من شركة اوبو في الفئة المتوسطة. التليفون ده بيدي لك مميزات كتير رهيبة. اولهم واقواهم ان التليفون ده جاي 16 جيجا رام مع 1 تيرا ذاكرة داخلية. فدي حاجة ممتازة جدا بصراحة اللي احنا بدأنا نشوفها في الفئة المتوسطة. ممكن تكون شركات تاني سبقته، ولكن شركة اوبو بيبقى عندها لمسة ابداع في موبايلاتها كلها. واحنا النهاردة هنتكلم عن نسختين، وهو تليفون الاوبو رينو 13 والاوبو رينو 13 برو. من غير ما اطول عليك، يلا نبدأ. وطبعا يا صديقي التليفون ده يعني هيعمل طفرة في الذكاء الاصطناعي، ان هو طبعا بيبقوا مهتمين جدا في السوفت وير عموما شركة اوبو بمميزات الذكاء الاصطناعي في كل تليفوناتها، وبالذات في الفئة المتوسطة او فئة الرينو بالاخص. يلا من غير ما اطول عليك نخش في المواصفات على طول. وزن التليفون هنا بيجي معانا 181 جرام، وهنا وزن التليفون خفيف نسبيا وهيبقى مسكته مريحه جدا في الايد. التليفون هنا جاي من اطار من البلاستيك وظهر من الازاز المصنفر اللي ما بيبصمش، وهيخلي شكله دايما جميل في ايدك. التليفون هنا جاي بمقاومه ماء والغبار بمعيار اي بي 69، يعني دي اعلى معيار نزل لغايه دلوقتي. فانت تطمن ان التليفون لا قدر الله وقع منك في الميه او حصل له اي حاجه، ان شاء الله مش هيحصل له اي حاجه. وكده كده الشهاده دي معتمده من الشركه نفسها، فانت ما تقلقش. ولكن برضو توخي الحذر، يعني خلي بالك من التليفون، تركب له الجراب والسكرين وكل حاجه. واقل حاجه انك ما تتصورش بيه تحت الميه المالحه والكلام ده اللي هما بيقولوه، ده تقريبا في الميه العذبه فقط، عشان بس نركز في الموضوع ده. التليفون هنا بيدعم تركيب شريحتين وما بيدعمش تركيب كارت ميموري، والشريحتين هنا 5G. نيجي بقى للروعه والجمال، وهي الشاشه هنا بتيجي بقياس 6.59 انش وجايه من نوع اموليد. الشاشه هنا مديالك جمال وحواف كده وسيمتريه في الشكل، وشكلها تحفه. شاشه فعلا ما يقال عليها شاشه فلاج شيب، يعني شاشه بصراحه عجباني جدا جدا جدا. الشاشه هنا بتيجي بدقه 2760 في 1260، وطبعا بدقه فول اتش دي بلس. والشاشه هنا بتيجي مع كثافه بكسلات 460 بكسل لكل بوصه، والشاشه هنا بتوصل معاك ل 1200 شمعه. وهنا تقريبا على ما اظن انك مش هتواجه مشاكل تحت الاضاءه القويه او تحت اضاءه الشمس. واظن هنا ان سطوعه ممتاز ما فيهوش اي مشكله، ولكن مش زي المنافسين طبعا. ومعدل تحديث الشاشه هنا 120 هرتز، فدي طبعا حاجه ممتازه. ومش يعني تقريبا السلاسه في الشاشه دي حاجه رهيبه، زائد جمال الشاشه يعني جميله جدا فعلا. يعني انت الالوان مشبعه، الوان ممتازه، الوان مرضيه للعين، ما فيهاش اي يعني ما فيهاش اي تضحيات بمعنى اصح. فممتازه بصراحه اوبو ان هي تركز في حاجه زي كده كويس. طبعا نيجي للنقطه المهمه اللي الشباب طبعا بيركزوا عليها، ان هي المعالج عشان الالعاب وكده او البرامج التقيله. وهنا المعالج جاي من شركه ميدياتك دايمنستي 8350. طبعا المعالج ده تقريبا جديد، ولكن هم بيقولوا ان هو كويس جدا، كويس جدا في الالعاب، مش بيأثر معاك في اي حاجه. ولكن نقطه معينه، المعالج ده في اقوى منه بنفس السعر وبنفس الفئه، واقوى منه بكتير، مش اقوى منه بحاجات بسيطه. واقدر ارشح لك الحاجات دي في فيديو تاني ان شاء الله. طبعا المعالج ده بيجي بدقه تصنيع 4 نانومتر مع معالج رسومي مالي 615. لو عايزني ارشح لك تليفون بسعر كويس بمعالج كويس، او بمعالج اعلى من المعالج ده مثلا، او ارشح لك حاجات في فئه معينه، اكتب لي في الكومنتات وانا هنزل لك على طول على حسب الترشيح اللي انت هتقول لي عليه. بس اوعى تكون لسه مكمل الفيديو لغايه دلوقتي وما عملتش لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وطبعا واجهه اوبو المعروفه كلر او اس 15 المبنيه على اندرويد 15، دي واجهه سلسه جدا، سوفت وير ممتاز، مش هتواجه معاه اي مشكله تماما لمده ولا 10 سنين قدام بصراحه. يعني شركه محترمه جدا في السوفت وير بتاعها. الفون هنا بيجي معانا بنسختين او بثلاث نسخ يعتبر، معلش. النسخه الاولى 12 جيجا رام مع 256، والنسخه الثانيه بتيجي 16 جيجا رام مع 512، والنسخة الأخيرة وهي الأكبر والأحلى بصراحة 16 جيجا رام مع 1 تيرا. 1 تيرا 1000 جيجا، حاجة في قمة الامتياز بصراحة. ونيجي هنا للكاميرات يا أبو حميد. الكاميرا هنا بتيجي 50 ميجا بكسل، مش الكاميرا الخلفية، لأ، كاميرا السيلفي، كاميرا عملاقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.0، حاجة في قمة الدهشة بصراحة. هتدي لك تفاصيل ممتازة في الإضاءة الخفيفة أو الإضاءة القوية، مش هتواجه معاه اي مشاكل. وبتصور 2160 60 فريم في الثانيه، دي حاجه ممتازه جدا بصراحه. على فكره احنا نشوفها في الفئه المتوسطه، ودي تقريبا من اقوى مميزاته. برضو الكاميرات، ما انساش اقول لك يا صديقي ان الكاميرات كمان هتتحسن بمراحل مع قوه الذكاء الاصطناعي، بيعدل الصور بشكل ممتاز بصراحه. يعني هتاخد صور
تحس انك انت ماسك تليفون فلاج شيب بالظبط، ما فيهوش اي مشاكل خالص، تلاقي صوره جايه بادق التفاصيل. فدي ميزه قويه جدا في التليفون ده، وان هم مهتمين جدا بفكره الذكاء الاصطناعي في التليفون. معانا هنا كاميرتين خلفيتين في الرينو 13 العادي. الكاميرا الاولى 50 ميجا بكسل بفتحه عدسه 1.8، بتصور 2160 60 فريم في الثانيه، وادائها فوق الوصف بصراحه، وهتدي لك ادق التفاصيل في الاضاءه القويه او الاضاءه الخفيفه. وطبعا هوريكم كل الصور موجوده دلوقتي. وطبعا الكاميرا الالترا وايد جايه معانا 8 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.2، وادائها ممتاز جدا ما فيهوش اي مشكله. نيجي بقى للعيبين اللي بنلاقيهم على طول، او العيب اللي احنا بنلاقيه على طول في اي تليفون للاسف، وما اعرفش ده ازاي موجود في التليفون ده عيب زي ده. العيب اللي هو واحد بس بالنسبه لي، ان السماعات جايه في التليفون ده مونو مش ستيريو، ودي مشكله بالنسبه لي بصراحه، ان في كتير قوي من المنافسين فيها سماعه ستيريو، والتليفون ما بيدعمش ال3.5 مللي. وطبعا احنا معرف يعني بدأنا نعرف او خلاص عرفنا وتأكدنا ان التليفونات الفئة المتوسطة والفلاج شيب خلاص بطلوا يحطوها، فقلنا مفيش مشكلة خلاص. وما بيدعمش 3.5 مللي، تمام. سماعات مونو ليه بقى؟ يعني انت برضك نرجع للمشكلة اللي بنقولها في كل فيديو، منعت ال3.5 مللي شلتها، حاول لنا حط لنا سماعة ستيريو، يبقى عندنا سماعة ستيريو مش سماعة واحدة مونو في تليفون تقريبا هيبقى فوق ال20,000 أو 19,000 جنيه، فحرام بصراحة يعني. فخلينا نكمل. التليفون بيدعم الاي ار بلاستر، ودي حاجة كويسة لان اف سي بيدعمه، بيدعم التقارب الحقيقي، مستشعر التقارب هنا في التليفون حقيقي مش بالسوفت وير، ودي حاجة ممتازة وكويسة، المفروض ان هي تبقى يعني كل الشركات تتجه فيها يعني. والبطارية هنا معانا 5600 ملي امبير، بتدعم الشحن السريع 80 واط، فبصراحة بطارية عملاقة وسرعة شحن محترمة، ودي حاجة ممتازة جدا. والتليفون بيدعم الشحن العكسي، يعني يقدر يشحن تليفونات تانية مثلا بتدعم الشحن اللاسلكي. وهنا معانا النسختين اللي احنا قلنا عليهم، النسخة الكبيرة ال1 تيرا والنسخة ال12 جيجا مع ال256. النسخة الصغيرة عاملة $370، والنسخة الكبيرة عاملة $525. ويلا نخش على النسخة البرو. هي نفس المواصفات الرينو 13 العادي، ولكن الرينو 13 برو هنقول الفروقات اللي ما بينهم دلوقتي، يعني اللي احنا هنقول المواصفات بتاعته دي بتاعت مواصفات الرينو 13 برو، مش رينو 13. هنقول الفروقات بس عشان ما نعيدش نفس المواصفات تاني ونفس الشكل ونفس الكاميرات وهكذا يعني. هنا الاختلاف الاولاني جاي معانا ان التليفون سمكه هيبقى اكبر شويه او هيبقى تقيل شويه، هيبقى عامل 197 جرام، يعني اتقل من التاني. التاني كان 181، ففي فرق بسيط ما بينهم. والتليفون برضك هتبقى مسكته ممتازه مفيهوش اي مشكله. وتاني فرق معانا ان الشاشه هنا اكبر 6.83 انش، فدي شاشه كده عملاقه، ومستغلين جدا جدا الحواف فيها بصراحه، فهي شاشه ممتازه. وبتيجي طبعا بكثافه بكسلات 450 بكسل لكل بوصه. وفي هنا معانا كاميرا تالته زياده في ال 13 رينو برو، ومعانا هنا الكاميرا التالته زياده في الرينو 13 برو. الكاميرا دي للتليفوتو 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.8، وبتدعم الثبات البصري او المثبت البصري. تحفة، يعني انت هتاخد تفاصيل ممتازة جدا من الكاميرا دي. ودي طبعا فرق جامد ما بين الرينو العادي والرينو 13 برو. والاختلاف الاخير معانا ان التليفون بيدعم الشحن اللاسلكي بقدرة 50 واط، الرينو 13 العادي تقريبا ما بيدعمهوش، فدي حاجة برضه كويسة جدا. والفرق الفلوس بقى هيكون قد ايه؟ احنا قلنا النسخة الصغيرة اللي هي ال 12 جيجا مع 256 عاملة $370، والنسخة ال 16 مع ال1 تيرا عاملة $525. طبعا لسه تسعيره في مصر لسه ما اتسعرش او لسه ما نزلش تقريبا، فاحنا بنتكلم بسعر الدولار عقبال ما ينزل ان شاء الله، وينزل بسعر كويس تنافسي. وطبعا هقول لك على السعر حالا. لا ثواني كده، عملت لايك وسبسكرايب وفعلت زر الجرس؟ لا شكلك ما عملتش. انزل اعمل لايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس. يلا اقول لكم على السعر حالا. سعر التليفون $470 للنسخه الصغيره ال 12 جيجا رام مع ال 256، والنسخه الثانيه اللي هي ال 16 جيجا مع ال 512 عامله $550، والنسخه الكبيره ال 16 جيجا مع ال 1 تيرا عامله $620. هل انت شايف التسعير ده ممتاز للتليفون ده؟ تليفون فئه متوسطه مش فئه متوسطه عليا كمان. شايف ان ده سعره كويس، تقريبا هينزل النسخة الكبيرة هتنزل في حدود ال30,000 جنيه. فهل انت شايف النسخة دي كويسة؟ والنسخة دي سعرها كويس اصلا ولا لا؟ ولو عايزني اعمل لك ارشح لك موبايلات بسعر ممتاز مع مواصفات او قيمة مقابل سعر،
قول لي واكتب لي ترشيحاتك في الموبايلات في الكومنتات، وانا هرشح لك موبايل كويس جدا. او لو عاوزيني اتكلم عن موبايل معين اكتبوا لي في الكومنتات وانا هعمل له مراجعة على طول. كان معاكم احمد عرفة، سلام.